ما عنديش يا صاحب، شويه، ما عنديش شيء. ما عنده شيء. شوف، جيب لي اخر. يا صاحب شويه، خلينا نحكي معاك، ما عندي شيء. iPhone والفوز وما عندك شيء. ترى شوف ال sac، شوف. اه لا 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 الولاد، برجولية ال sac لا. يا صاحب شويه، ال sac. واخر، شوف sac. اذا كهوش فيها sac اللي يسمعك من الاول، ليه تقول فيها PC ولا فلوس؟ ممكن تظهر لكم حكاية فارغه، اما ال sac هذه اغلى من التليفون ولا AirPods. مودانا بعمل لك المسابقه، تصور روحك تكبري بالفلتر نتاعهم، تلقاها على انستغرام ولا تيك توك، مش مشكل، وتاجيهم في story، تربح Play 5. قاعد تعمل publicité d'alعاب؟ لا، الحقيقة انا جاتني الفكره، قلت هاو كان بروبوزيها لهم وكان عجبتهم نهبطها ونخلص عليها. بربي ايش قولكم؟ مش اقوى يوتيوبر في تونس؟ والله فكرة، احنا بعدين نسخينا باش نصدقوك. والله ليه يا صاحبي، صحيحه الحكايه، ادخل على ال page انستغرام تلقاها. وتو برجولية الولاد، انتم اربعه، كي تبيع تليفون AirPods même pas يجيبوا لكم مليون، هذا كان تبيع خاطره مسروق. اما كان ترجع لي تليفون AirPods نجم نصوركم وتشاركوا، خاطر نفهم في الامور هذي، وتربحوا Play 5. تعرفوا معناتها Play 5 الولاد؟ معناتها حتى كي ما كنتش مغرومين تبيعوها تجيب لكم 3 ملايين، كل واحد فيكم مليون. يا صاحبي رانا أربعة. برجولية يا صاحبي، انت بالذات نحبكش تاخذ من بكري خانقني هوني.